وهلي شافوني ما انفع، شنو من المغرب اتوجع. صرت ماي ببلم وتخيل ايش مكروه علي تقابله برادوني بس اطلع. الله. وصل بي التعب احسد البت تابوت. الله. يراودني المغيسل من بعد واحة. الله. من قد العذاب الضقته واللوعات احس اهل المقابر حيل مرتاح. الله الله الله. امس ناس دواي وقال للدكتور هاي الحالة متأخرة، تصلب بالمشاعر من وراء الخذلان، تصلب بالمشاعر من وراء الخذلان، واذا يرجع حبيبك ضعفك يعذره، وشلب بالردان الرايحة بلياك بس تعدي هالفترة. انت اكثر بشر يراد واحد يقعد يصبره، بكيت انت اكثر بشر يراد واحد يقعد يصبره، بكيت وسولفت له الصار شبقني وقال لا تعذره.